اسمي يا بلادي لا انسى. مهد حبي وطفولتي، قلبي يا بلادي لا انسى. أنت حبي وحياتي. قسما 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 يا بلادي، أنت حياتي فداك يا بلادي. بكت الأمهات، بكت الأمهات. يا بلاد علي دموعنا في النار، دموعنا في النار. يا بلاد علي بكت الأمهات، بكت الأمهات. مشاهدي الكرام، متتبعي قناة بوغ تيفي الأفاضل، أهلا وسهلا بكم ومرحبا إلى هذا الفضاء التاريخي الذي يحمل عنوان تاريخ وذاكرة. تاريخ وذاكرة حصة تتناول مع طبعا بفضل شهادات المجاهدين تاريخ الثورة التحريرية المظفرة. نستضيف في هذا العدد السيد دالي أحمد المدعو حميد دالي، الذي كان ينشط بالمنطقة الحرة أي zone autonome بالعاصمة من 1954 إلى غاية ماي 57، ثم من 57 ماي 57 التحق بجيش التحرير كمجاهد بالولاية الرابعة، المنطقة الثانية، المنطقة الأولى، الناحية الأولى. سيد علي أحمد، مرحبا بك في هذا البلاطو. أولا ماذا بك تهضرنا على حياتك قبل ما تنوض الثورة، يعني من اللي زدت حتى 54. زدنا على كل حال. نعم. احنا زدنا في la Casbah، ولاد la Casbah كما يسقيونا. هذا كنا دراري، مسيد ابراهيم فاتح، مسيد ابراهيم فاتح هذا جاو تحت سركاجي مقابل la gendarmerie nationale، راهو مازالوا مسيد على كل حال. بدينا كبرنا تماك، كبرنا مع هذاك عبد الرحمن، كان هو قبل 54 كان يروح للمنظمات تاع ال PPA هذوك، ويروح كي شافنا ناشطين وقافزين يدينا نبيعوا le journal l'Algérie libre. بدا بينا كان à peine l'âge de 13 14 كان يدينا نبيعوا l'Algérie libre. C'est un journal interdit par les Français. وحنا يدينا هو وصاحبه كانوا يقول عزوزي الله يرحمه، اما لا وفي زوج. وهو هذاك عبد الرحمن قطعت له فرنسا، حكمته فرنسا وبعد قطعت له راسه، passé à la guillotine. سيد علي اسمح لي، واش من السنة زدت فيها؟ واش من السنة؟ 1936. صح، تفضل. Alger زايدون 36 Alger، عام زيكني على كل حال. اما لا قلت لك كي شافنا قافزين، وهذا كان كاب عبد الرحمن il avait à peu près 4 ans شوية كبير علينا، حنا on avait 14 15 ans، هو il avait dans les 19 18 ans كي بدا في الوطنية. خيرنا يدينا نبيعوا l'Algérie في ساحة الشهداء، نقولوا في جامع اليهود هذيك la rue Randon، la عمارة عليه راهم يقولوا لها درك، وهما عساسين عليا les deux كبار صحيح عساسين علينا، خاطر كان كي تقولوا l'Algérie libre ما يقبلهاش الشعب، كان ما يقبلهاش، كان مازال ما طردقتش الثورة. Donc Algérie libre ويلزم يخلص الجرنان، ça lui plaisait pas. Alors هكذاك من تماك اضطرت، جا ال premier novembre 54، جا ال premier novembre 54، جا هذاك عبد الرحمن، جا مصور مسيد هنا في المسيد هنا صغير بركة، هاوليك هذا هو بالذات الله يرحمه، هاوليك كعب عبد الرحمن هنا في المسيد مصور، هاكي كان دراري صغير في المسيد، هاك شوف وراه هذا هو، هذا هنا هذايا هنا في المسيد في ابراهيم فاتح toujours. هذا هو اللي كان صاحبنا، وكان هو دانا، هو السبه تاع beaucoup de militants في la Casbah، beaucoup de فدائيين de la Casbah. Il a été arrêté ومن بعد 50 parmi les premiers arrêtés, il a été exécuté vers 57 à la guillotine. حكمته فرنسا. Alors حنا كي جا ليا 1 نوفمبر 54 سمعنا به، كنا قاعدين ديما في الكوديه هذيك، كيما la clinique آيت إيدير هذه. جا لي حميد قال لي دوك خلاص خلاص خلاص، ما نبيعوش l'Algérie Libre. قلت واش كاين عبد الرحمن؟ جا هو والعزوزي، قال c'est un شاهد، الصحابة واللي كانوا يمشيو معنا وما كانوا يمشيو فينا. قال لي خلاص دوك نوليو action armée. قلت له انايا واش كاين هذه action armée؟ J'étais jeune, j'avais à peine 17 ans. قلت له كيفاش يا عبد الرحمن؟ قلت له انا مانيش عارف هذاك واش راك تقول. قلت له انا خاطيني. قال لي نقول لك حميد، كيف انت خاطيك؟ قال لي شوف، نحبطوا الباب الواد نضربوا مع النصارى. قال لي تجي معايا ولا تجي تروح مع النصارى؟ قلت له عبد الرحمن، jamais رحت مع النصارى، انا نجي معاك. قال لي alors à partir du moment هذه الكلمة عطيتها لي، راك في ال premier groupe armé تاع la Casbah. On était messalistes, on était MNA. واش من العام، واش من الفترة؟ هذه début 55، début 55، c'était le premier groupe armé اللي بدا les attentats في la Casbah. اذا علي كاين واحد، كان العزوزي هذا اللي هو صاحب هذا كاب يسمى، طاح les armes à la main في la Casbah، la rue du Lion طاح. اما لا، قلت له صح راني معاكم. هنا في deux actions، وحده في ساحة الشهداء، بداو بهذاك un agent de la PRG تاع فرنسا واسمو العزيب، واقيلات العزيب الحسين تسمع واسمو العزيب هذاك، طيحوه تماك. انا ما كنتش معاهم. زادوا طيحوا واحد في باب جديد كانيت يخدم مع فرنسا. حسب ils ont fait واحد trois attentats، تبيعوا début 55 déjà تبيعوا. ال groupe هذاك il a été dissous. انا ما تنحكمش، تنحكم هو العزوزي طاح، قلت لك les armes à la main، c'est des premiers شهيد كسب هذا العزوزي هذا. Alors واش يقولوا له سعيد تواتي، سعيد الحوات، يعني سعيد الحوات تنحكم، c'est هذيك notre groupe. يتسمى ما هضروش عليا. انا قعدت انايا هكذا حتى واحد الخطرة جا ليا يقولوا له مصطفى جيطا، اكلون مصطفى. قال لي حميد جي تخدم معايا، خاطر كان عارف، هو كان messaliste كانيت وكان عارفني بني انا كنت نبيع l'Algérie Libre، بيشوفني كذا. قال لي تخدم معنا في ال groupe armé. قلت له، قال لي تدخل معنا في l'FLN. قلت له انا l'FLN هذا؟ قالت واش كان هذا l'FLN؟ قال لي le Front uni. قال لي خلاص ال messalistes، خلاص خلاص les centralistes، خلاص كذا، هادو كاع va s'unir. قال لي ils ont créé le Front uni باش محسوب qu'on travaille محسوب en synthèse، محسوب نعرفوا ورانا، نعرفوا شكون ال groupe هذا، شكون ال groupe هذا، يعني un seul commandement. قال لي، قلت له راني معكم في ال groupe armé. دخلت في ال groupe armé تاع مصطفى جيطا واسمه اكلون مصطفى. دخلنا، كان معايا قبايلي استشهد معنا الله يرحمه، كان رشيد الراد هو مازالو، عمر حمية مازالو، قاسب مازالو. Nous sommes un rare groupe اللي مازال شوية حيين فيه، parce que sinon ils ont tous été décimés. يعني شوف العمر تاع ربي هو اللي خلانا حيين. كاين قاسب، كاين عمر حميه، فرج الله عمر مازالو حي، كاين رشيد الراد مازالو، ها وكاين انايا ال rare groupe armé تاع la Casbah الاولين عاشوا في هذا، سبحان الله مازالوا. دخلنا في ال groupe armé، طيحنا capitaine تاع la Légion étrangère تاع في ساحة الشهداء، قبايلي هذاك هو اللي ضربو، كنت معاه. قبايلي هذا استشهدنا في la 203 تاع البيار هذيك، dans un accrochage avec une patrouille barrage، تكروشاو معهم، استشهد هو تماك في la 203. ومن بعد في la 200 من ضربة la 203 هذيك تاع البيار، ال chef de groupe هذاك كلو المصطفى اللي قلت لك، اللي جا قال لي تدخل معنا في l'FLN، راح للجبل، رشيد الرادي راح للجبل، عمر حمية راح للجبل. يسمى ال groupe تاعنا était décimé d'un coup، ما قعدناش. يسمى راح اللي تنحكم قاسم رابح اللي ضرب la sûreté هذاك ايميل لوبيز، ضربناه في la rue de l'Alire. هذا قال تنحكم، il a été arrêté هذاك. ومن بعد قعدت انا وحدي، demandit laissez-passer لياسف السعدي en personne، c'est-à-dire avec la liaison تاعو، يقول عمار عليلو يقولوا له. J'ai demandé laissez-passer، قلت له خليني نروح للجبل. Donc ياسف السعدي في هذاك الوقت Il était déjà installé, 55 il est déjà installé. Il était installé باللي هو ال chef de la zone autonome. هذه ما كاش ينحيها له. حاجة اخرى يدبروا راسهم. اما لا، قال جا عليلو هذاك كان معنا يلعب football في l'Espérance l'USMA، كان هو l'agent principal تاعو petit عمر. ومن بعد باش جا الله يرحمه. اما لا، جا عليلو قال لي، قلت له اعطينا laissez-passer خلينا نروح، خاطر هو كان يجي لنا la Rizama في ال refuge. قال لي قلت له اعطينا laissez-passer خليني نروح للجبل. جا شاف هكذا، كي راح للسعدي قال له ياسف، قال له عليلو هذا، قال له صغير. قال له كيفاش صغير؟ قال له il a à peine 17 ولا 18، مانيش عارف، قال صغير ويلعب معنا football في l'Espérance، l'USMA، معروفة l'USMA. اما لا، قال له خليه عندك ياسف، قال له ما يروحش للجبل، خليه يخدم معنا هنايا. D'un coup طلعت انا وليت نخدم مع la zone autonome، وليت خدمنا les affaires de bombes كيما les affaires du stade. انا ديت علي Lapointe هو اللي عطاني زوج بومبات هذوك، طلعتهم من سعيد تواتي الله يرحمه، هو كان chef de groupe. سعيد تواتي راه في باب الواد، راه la rue سعيد تواتي، بولفار سعيد تواتي تاع l'hôpital هذاك هو بالذات chef de groupe. انا اللي طلعت له البومبات divers actions كلش، يعني entre autres هذيك l'affaire تاع les bombes du stade. انا وعبد الرحمن بوصوره شهد معايا في الجبل من بعد كي طلعت هذاك، كانت انا وياه في زوج اللي طلعنا les bombes تاع les stades، عطاهم لنا علي Lapointe main propre هكذايا. خدمنا وديك في les attentats، خدمنا plusieurs attentats. على كل حال قبل ما وليت مع ياسف السعدي، خدمنا كي طاح ال groupe تاعنا باش وليت مع ياسف السعدي، وليت beaucoup dans les affaires de bombes et de l'acheminement تاع واش يقولوا العربي بن مهيدي. العربي بن مهيدي كنا نخرجوه في باب جديد من la boulangerie حميد شيبان الله يرحمه حميد شيبان. خاطر علاش؟ دوك هاو البولفار تاع باب جديد، la Casbah كاع elle était enroulée de barbelés، كاع داير ساير داير، وين كاين الخرجات ولا دخله y a des patrouilles. والسي العربي بن مهيدي était connu. Alors كي يجي، كي نكونوا قاعدين حنا في l'aéroport قدام ال refuge تاع السعدي، يجي petit عمر الله يرحمه، يعني بعد ولا chef de liaison تاعو petit عمر، يجي لنا انا وعبد الرحمن بوصوره وعليلو. Des fois الكثرة انا وعبد الرحمن بوصوره. هذا عبد الرحمن بوصوره شهد معايا في الجبل. يقولنا يا جاي سي محمد، طلعوه يخرج، باش يخرج مور ال barbelé. Alors كما قلت لك، هاي باب جديد، هاي ال barbelé كاين هنا، نقولوا ال barbelé على الخرجه ما كاش كاع، la Casbah entourée de barbelés. Alors واش دار؟ La boulangerie حميد شيبان راهي مازالها في باب جديد. Alors حنا داروا له خرجه من القصبه، تدخل une petite fenêtre هذا، يدخل منها un petit passage، يدخل ويخرج، يخرج مور ال barbelé، يخرج وترفدو طوموبيل. هذا العربي بن مهيدي. هذا العربي بن مهيدي en personne. Alors on connaissait pas que c'était العربي بن مهيدي. Le jour qu'ils l'ont arrêté dans le journal، حنا نقولوا سي محمد وهذا ما كان هذا. On était en contact sans savoir que c'était ياسف، il le savait, il savait, mais حنا on n'avait pas le savoir. هادي يروح ويولي. La dernière fois كي خرجنوه، c'était avant la grève des 8 jours هذيك، راح une semaine après تنحكم، باش عرفنا بلي c'était العربي بن مهيدي اللي on convoyait، ندخلوه نخرجوه من تماك. قعدت تماك نخدم plusieurs bombes on a distribuées اللي ترزقوا في الجزائر. À un moment donné، بعد la grève des 8 jours هذاك، فرنسا عامت علينا والبياعين عاموا علينا. علاش؟ خاطر la grève des 8 jours فيها سلبيات وفيها مليح وفيها ماشي مليح. هذيك la grève des 8 jours منعوا علينا حنا les groupes armés ولا يخرجوا يخدموا في الاخر، donc pouvaient pas. داروا la grève، وكان كي داروا la grève خلاو الشعب يخرج، mais الشعب ما يخرج. Alors nous on était encerclés dans un شغل un coin هكذا، سيركلاو علينا ويعرفوا يحكموا. كي يحكموا واحد زوج، هذا يوري هذا، هذا يوري هذا. Nous on attendait dans le refuge. يعني كانوا يخرجوا في الناس الغاشي، يديوهم يطورتيريوهم يضربوهم. حنا نقولوا كانوا يديوهم يخدموا، alors non, كانوا contraire، كانوا يديوهم les tortures. Les tortures يجي قال ها فلان، يعرفونا. On était brûlés à la Casbah parce qu'on n'était pas beaucoup. يعرفونا، خاطر كي نمشيو كي نشوفوا العسكر هربنا، واش خطره تيراو علينا، واش عام خطره. Alors les gens connaissaient, et quand on rentre dans une maison, ils savent bien que c'est notre refuge, ولا dans un magasin, ils savent que c'est une boîte aux lettres pour les communications. ولاو الناس يعرفونا. ولا قلت لك نهار دارت la grève ما يخرجوش، الشعب ما يخرج. Alors فرنسا عامت علينا والبياعين ولاو اللي نحكم يهضر، ما كاش les tortures يهضر. خلي اللي مات في les tortures، ماتوا في les tortures، ils ont pas parlé. Mais ومن بعد كي ذاك الوقت هذاك، ومن بعد كي خلاص هذوك la grève، ولينا isolés. ياسف السعدي il commandait plus la situation، chacun تنحكم، واحد مات، الاخر هرب لل maquis، كل واحد كيفاش دار. واللي هربوا لل maquis مساكن بلا laissez-passer قتلوهم كاع. Alors وليت انايا ندورو في الفراغ. جا واحد الخطرة هذه رزقيلوني، رزقيلوني هذا كي طلع على الاخر la rampe رزقيلوني. تماك. Alors جا خو رزقي لوني كانت نحكم كي دار l'attentat تاع rue de بيع شريف هذيك tournant Rovigo، دار l'attentat، c'était la veille تاع la Noël، veille تاع 56، c'est-à-dire ديسمبر 56. ديسمبر 56. جا هو طلع، على خاطر انا j'étais en contact مع ال groupe تاعو، معاه هو برك، ال groupe تاعو يدبر راسو به، parce que les contacts هكذا تصرا، انت تعرف ال chef de groupe، الاخرين ال militants هذوك الفدائيون ما تهدرش معاهم. هذول j'étais en contact. راحوا داروا العمليه، خرجوا من سوسطاره وحبطوا على tournant Rovigo في la 203 هذيك. Y avait que lui، y avait بن نبي احمد، ونقولوا احمد النفا. وهذا ال groupe تاع رزقيلوني c'était la mafia تاع قبل ما دخل الثوره، كان يلعبوا تشكتشيكا في السينما بيجو هذيك السفران du côté de باب الواد. Alors هذاك ال groupe تاعو كيما كانوا يلعبوا هذيك ال jeu de hasard، كيما دخلوا انضموا كاع مجاهدين رزقيلوني تيزي وزو الله يرحمه. اما لا وليت انا contact مع هاد la dernière explication نعطيها لك. نهار خرجوا داروا l'attentat هذيك تاع Noël، veille de Noël 56. ديسمبر 56. حبطوا tournant Rovigo، ils ont commencé à mitrailler ال groupe، بداو يتيريو عليهم. الشوفور هذاك الصامت هذاك، يقولوا صامت يسمى، تخلع، au lieu de monter pour sortir vers le palais du gouvernement حبط la rue d'Isly. ال rue d'Isly تم في موغادور تبلوكا. اخرج رزقيلوني، اخرج حمد النفا، الرصاص يتيري ويتيرو الكور. رزقيلوني راه blessé à la jambe، طاح تم حبس. وحمد النفا سلك، خرج rue Tanger عند التونسي هذاك تاع الخفافجي تاع la rue Tanger. هذاك التونسي هذاك الله يعطيه الصحة، c'était un brave homme، خباه هنا، خبالو سلاحو تماك وداواه، خاطر تبليسه شوية هنا في راسو، الدم نحالو الدم، وخلاه يدخل la Casbah. دخل la Casbah، الجالية direct دخلناه لل refuge. كي دخلناه لل refuge ومن بعد غدا من ذاك جالية تاع عمر وعليلو قالوا لي تروح la rue Tanger تجيب BMP 38، هذوك la crosse en bois P 38. قالوا ال mitraillettes هذوك، les petites mitraillettes تاع ال territorial، كانوا يعطيوها ال territorial يعسوا بهم. قال لي راهي عند التونسي، وانا التونسي مقابل بابا، était fleuriste rue Tanger.